We don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky, 'cause we got the fire, fire, fire. Kiosque News بمساهمة عجيل. عجيل à votre service. نستنى فيكم اليوم كارت اجيليس 100 دينار carburant مع انهار الموجودة في الكوندار. صباح النور يا انهار. صباح النور وائل. Ça va؟ Ça va، اما مش نموت بالبرد. باردة شوية غادي الدنيا. باردة برشا، خش علينا في الهرب. اي فما شوية ريح الحقيقة قاعدين نشوفوا ومسحبه الدنيا شوية. على كل، شنو هي الاجواء في محطة عجيل؟ اجواء احتفاليه، الناس الكل جاي السنة فينا من الصباح، برشا كراهة، برشا تاكسيات، كوامن كبار، حسيت على كل لون يا كريمة يا وهاب. باهي، انت واقفة قدام الكيوسك، ماكش في وسط الكيوسك. اي تو voilà واقفة قدام الكيوسك، انت تو قولي كيفاش ندخل وكيفاش نمشي. نقول لك كيفاش تدخل. باهي، شفتوا الكيوسك اللي وراك؟ اي. يدخل. هيا. يدخل الكيوسك. يلا امشي طول. امشي طول طول. امشي طول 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 طول، يلا. اي. باهي، ادخل ما بين وين اللي قاعدين يصبوا هذوكم. باهي. باهي. حي يلا العلم. يلا قدام القدام القدام. الكرهبه اللي دخلت توا، الكرهبه اللي دخلت توا هذيك اللي قدام قد يلا. هذا المسيو اللي بالشابو الحمراء. هاي لحظة برك نحط الكاس. مسيو. صباح النور. جيب حبينا. صباح النور سيدي. صباح الخير، مرحبا بك. شنو احوالك يا مسيو؟ صباح الخير. صباح النور، هاي نتعرفوا عليك. شنو سماك ربي؟ مرحبا بكم زفان في كوندار. مرحبا بك انت. بشير العواني من ناصري منطقة كوندار. مرحبا بك. مرحبا بكم. شكرا. ومرحبا بك. شنو تعمل في الدنيا سي بشير؟ نعم. شنو تعمل في الدنيا؟ موظف. موظف، ربي يوفقك. ماشي للخدمة مالا تو. عاجل. يا به. الكرهبه essence ولا مازوت؟ essence. essence. والله مش نحب essence في ما وسمعت بكم زفان ونتبع فيكم. قلت برنامجكم حلو. ايه. ديما يا سيدي مرحبا بيك. انت قلت حاجة وحويجه، خليني فرد مرة نطلع عشان الرابح. يا سيدي مبروك عليك، ربحت معنا كارت اجيليس قيمتها 100 دينار carburant من اهداء عجيل. بارك الله فيك. شكرا. عجيل تحط على ذمتك اليوم la carte pétrolière عجيل اجيليس postpayée prépayée، الكارت اللي تنجم تشارجيها en toute sécurité en ligne، تنجم تتبع بها ال consommation نتاعك ومتاع l'équipe نتاعك اذا كان عندك شركة، تنجم تشري بها كل شيء من les stations عجيل في تونس الكل، تسترجع بها ال TVA، هذا الكل كي تدخل على www.agilis.tn. اجيليس la carte adaptée à chacun. مرة اخرى مبروك عليك سي بشير. مرحبا بك. يعطيك الصحة يا سيدي، شكرا لك، تحياتي. او كفرد مرة توا عبي l'essence وعندك الكرهبة ومن غير ما تدخل يدك لجيبك، هاو مش يعطيوك الكرهبة لا يعطيوك الكارت وش امورك. يا خويا عايش، بارك الله فيك. شكرا لك. merci beaucoup، يعطيك الصحة. شكرا، نهارك سعيد. لا لا انهار. لا لا اسيدي. شوف، بما ان الدنيا باردة شوية غادي في الكوندار، ها؟ اي زيد اعمل دوره في الكيوسك وحدك انت قبل ما تروح. لا هكا، وسلمنا برشا على الناس اللي موجودين، مرحبا بهم في محطة عجيل في الكوندار. Kiosque News بمساهمة عجيل. عجيل à votre service.